السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرشدي في اللغة العربية للسنة الخامسة ابتدائي، الوحدة الثالثة. إذا اليوم عندنا درس في التراكيب حول المفعول لأجله في الصفحة 100 من كتاب مرشدي في اللغة العربية. إذا ننتقل إلى الصفحة 100 من هذا الكتاب. إذا نبدأ بأقرأ وألاحظ. تطورت وسائل الاتصال بشكل كبير تلبية لحاجات الناس. ظهرت وسائل اتصال حديثة بغية تقديم حلول كبيرة. إذن هنايا الملاحظة اللي غادي نلاحظو هو أنه تلبية. إذن هذا الاسم هو مفعول لأجله منصوب. إذن هنايا منون وهنايا منصوب بالفتحة. إذن السؤال اللي نقدروا نطرحه مثلا في الجملة الأولى: لماذا تطورت وسائل الاتصال بشكل كبير؟ تلبية. الجواب غادي يكون تلبية لحاجات الناس. ثم في السؤال الثاني: لماذا ظهرت وسائل اتصال حديثة؟ إذن بغية تقديم حلول كبيرة. إذن هذا الاسم تتم الإجابة عنه بسؤال لماذا. إذن هو سبب، هو يعبر عن سبب التطور، وهنا عن سبب الظهور. إذن هنايا تطورت وسائل الاتصال. إذن هذا الفعل لازم. إذن لاحظوا جيدا هنا، لأن هنا التلامذة مثلا يقدر يقولوا مثلا هذا مفعول به، فهذا الفعل لازم لا يحتاج إلى مفعول به، فهو يعني يكتفي بالفاعل، وبالتالي هذا ماشي مفعول به. كذلك بالنسبة لظهر، ظهر هو فعل لازم، وبالتالي هذا ليس بمفعول به، وإنما ولهذا يجب أن نفرق بين المفعول به والمفعول لأجله. إذن كذلك من بين الأمور التي سنستحضرها، إذن هنا الفرق بين المفعول لأجله والمفعول المطلق. فالمفعول المطلق يشتق من الفعل. فلاحظوا هنا دابا الفعل عندنا تطور، هنا عندنا تلبية. إذن هذا ما يمكنش يكون فعل مطلق. لماذا؟ لأن لم نشتق هذا الاسم من الفعل. كذلك بغية لم يتم اشتقاقه من ظهر. إذن ولهذا فهذا الفرق بين المفعول لأجله والمفعول المطلق الذي تطرقنا إليه في حصة سابقة. إذن ننتقل إلى أحلل. أقرأ منتبهة لمعطيات الجدول. إذن الفعل هو تطورت، تلبية مفعول لأجله هو اسم منصوب. إذن كذلك كما هو الشأن بالنسبة للمفعول المطلق الذي يكون منصوبا، كذلك المفعول لأجله منصوبا والمفعول به. إذن هذه ثلاثة المفاعل كلها كتكون منصوبة التي نعرفها لحد الآن. إذن نستنتج المفعول لأجله اسم منصوب يبين سبب، يعني لهذا نطرح السؤال لماذا، أو ما هو السبب. مثلا نقدر نطرح السؤال: ما السبب؟ ما السبب في وقوع الفعل؟ ما السبب في التطور؟ ما السبب في الظهور؟ إذن هذا هو الاستنتاج. إذن ننتقل إلى نموذج في الإعراب. فتح الطفل الحاسوب طلبا للمعلومة. إذن هنايا عندنا جوج الأسماء منصوبة، عندنا الحاسوبة وعندنا طلبا. إذن الحاسوبة هو المفعول به. لماذا؟ لأن الفعل فتح فعل متعدي، بينما الأفعال اللي شفنا قبل لحظات هي أفعال لازمة، وبالتالي فيجب أن نفرق بين المفعول به والمفعول المطلق والمفعول لأجله. إذن طلبا هو المفعول لأجله. إذن هنا هذا نموذج الإعراب. فتح فعل ماض مبني على الفتح لأن الفعل الماضي يكون مبنيا. الطفل هو فاعل ظاهر، إذن فاعل ظاهر مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره. الحاسوب مفعول به كذلك ظاهر
وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. طلبا مفعول لأجله وعلامة نصبه إذن الفتحة. إذن طلبا للمعلومة جار ومجرور. إذن ننتقل إلى أطبق. أركب جملة مفيدة تتضمن مفعولا لأجله. إذن الجملة اللي غادي نختارو مثلا: يذهب التلاميذ إلى المدرسة طلبا. إذن يذهب فعل لازم، لا يوجد هنا مفعول به، وبالتالي طلبا قد يكون هو المفعول لأجله. لماذا يذهب التلاميذ إلى المدرسة؟ طلبا للعلم. طلبا للعلم. إذن هذه جملة مفيدة تتضمن مفعولا لأجله. إذن ننتقل إلى التضمير. أحدد فيما يأتي المفعول لأجله. إذن نقرأ الجمل: ينبغي أن نقف احتراما للعلماء الذين يعملون ليل نهار خدمة للإنسان وحماية له من الأضرار التي قد تصيبه. إذن شكون هو المفعول لأجله؟ نطرح السؤال: لماذا ينبغي أن نقف؟ إذن هنايا ربما نقولوا لماذا ينبغي أن نقف للعلماء؟ علاش غنوقفوا للمعلم؟ احتراما. الجواب غادي يكون السبب اللي يخلينا نوقفوا للعلماء هو الاحترام، وبالتالي احتراما إذن هو المفعول لأجله. إذن ثم الذين يعملون ليل نهار. لماذا يعمل العلماء ليل نهار؟ خدمة. إذن خدمة للإنسان وحماية. هنايا هاد حماية هي جات اسم معطوف على خدمة وكذلك مفعول لأجله، فهي غنعتبروها مفعول لأجله. إذن هنا جوج ديال المفعول لأجله، يعني خدمة للإنسان وحماية للإنسان. إذن هو اسم معطوف وفي نفس الوقت كذلك مفعول لأجله من الأضرار التي قد تصيبه. إذن ننتقل إلى ثانيا: أجعل الكلمات الآتية مفعولا لأجله في جمل مفيدة. إذن غادي نحددوا 3 ديال الجمل، وحدة فيها احتفالا. إذن يذبح المسلمون الأكباش احتفالا بعيد الأضحى. يعمل المؤمن الصالحات شوقا لدخول الجنة. إذن شوقا كذلك مفعول لأجله. يتقي المؤمن الشبهات خشية من الله، يعني خوفا خشية من الله. إذن هذه بعض الجمل التي يعني كوناها ووظفنا فيها 3 مفاعل. إذن السؤال الثالث: أعرب الجملة التالية. إذن الإعراب. إذن لدينا أجتهد. إذن أجتهد هو فعل مضارع لأن فيه حرف مضارع، وهو مرفوع لأن الفعل المعرب يعتبر معربا، وبالتالي نقول الفعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. هنا دائما عندما نستحضر الفاعل لابد، عندما نتحدث عن الفعل لابد أن نستحضر الفاعل. إذن هنايا من بعد ما كاينش الفاعل ظاهر، إذن ماذا سنقول؟ ما كاينش ضمير متصل الفاعل وما كاينش ظاهر. إذن شنو كيبقى؟ خصنا نتحدث عليه على أنه ضمير مستتر، وبالتالي سنقول والفاعل ضمير مستتر تقديره أنا، لأنك نتحدث على رأسي. أجتهد، أنا أجتهد. لماذا أجتهد؟ وصولا. إذن وصولا هو المفعول لأجله منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة أو تنوين الفتح. إذن ثم إلى حرف جر. النجاح اسم مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. إذن هذا كل ما يتعلق بهذه الحصة حول المفعول لأجله من كتاب المرشد في اللغة العربية للسنة 5 ابتدائي الوحدة الثالثة.